تحية أيضا لمجموعة من الفنانين والآليين والحديث. قدم تحية للفنان الكبير والمسرحي المبدع الأستاذ عبد الرحمن مليحو. تحية أيضا للأستاذ عبد الكبير النافل الفنان الإعلامي والموثق الجميل الشاعرة المبدعة ليلى أحجامي. أيضا جمعية سلوان وقنيطرة المعلم حسن عطشان الفنان في فن قناوة، الأستاذة الجمعوية مونيا عبد الحق، الشاعر الجميل الأستاذ حسن تساوت، الفارسي عبد القادر، الأستاذ الجامعي الفارسي عبد القادر. الآن سيدتي وسادتي، من عالم النغم إلى عالم الكلمة، مع المحامية والشاعرة الكبيرة الأستاذة سناء بلخو في قصيدة الديجور. الأستاذة سناء بلخو هي محامية بهيئة قنيطرة مقبولة لدى محكمة النقد، فاعلة في العمل الجمعوي شؤون اجتماعية والثقافية، النادي السينمائي خصوصا، رئيسة هيئة المساواة وتكافؤ الفرص ومقاربة النوع بالقنيطرة، وعضو أيضا في المجلس الوطني للمنظمة المغربية لحقوق الإنسان. إذن سنبحر معها في قصائدها الرائعة. مساء الخير عليكم جميعا. مساء الحب والجمال الروحي الذي يعتني بثقافة حقوق الإنسان ويعتني بالفاعل الاجتماعي المتميز الأستاذ خالد إزوار صديق الجميع، الإنسان الراقي والمتميز. تحية حقوقية للجميع وتحية جمالية من هذا المنبر أقدمه لكم بمشاركتي في هذا الاحتفاء الجميل بقصيدة الديجور، خصوصا أنها تعنى بقيمة إنسانية وهي تخاطب المرأة وهموم المرأة في هذا المكان الذي يحمل آلام المرأة ولكن في نفس الوقت نعطي آمالا للمرأة. شكرا لك. تجميل ولكن أيها الدهر المتمرد على لغة الشعور، أيها الدهر المتمرد على لغة الشعور، أيها القلب الباسم بصوت الديجور، أيها الدمع الأبيض لما قلبك مكسور، أيها الدمع الأبيض لما حرفك مكسور مكسور. لكنه درب الهوى، لكنه درب الهوى راجم جاحم مسجور، رشف النبض من الجوارح لأشدو برنات النياح، أغزل سجادة تنهد الموطن. توارى توارى متربصا، توارى متربصا، لكنه درب الهوى، لكنه درب الهوى راجم جاحم مسجور، رشف النبض من الجوارح لأشدو برنات النياح، أغزل سجادة تنهد الموتور. توارى بين الأضلع متربصا، قصمه خوف الصفور، تهدلت الرزايا ترمقني وتمهرني تربة من قبور، هجرت الدموع حروفي توارت تنتظر البكور، غاب جفنها متعطشا صفوة الحبور، فلا قلب دافئ ولا قمر باسم سوى هذا الحرف الشجيل المقبول. ها حرف هذا، ها حرف هذا أسقط الدمع من السحور، نزع القلوب من الصدور، عانق نار الحزن زرع القوة والفتور. ها حرف هذا، ها حرف هذا نفى صرختي عن معترك الحضور، أقعد طفلتي تحتضر ذكريات السطور، تعتنق الزهد دينا الغضب شعارا للمرور، ترشف حزنا هدارا
تصرع نارها ودمعها المقهور، تحرق بساتين القلوب حين تعدو. ها أنا أحتضر، ها أنا أحتضر، وسؤالي لقلوبكم أن تثور. يا حرف، يا حرف، إلى ما تروم دمعي أو قلبه الذي ألوم؟ يا حرفي، لما لا تروم دمعي أو قلبي الذي ألوم؟ يا حرفي، العمر أشتاث هدمته النجوم. يا حرفي، انثر، انثر غبار الهموم، أبعده فالعذاب فد غشوم. الشاعرة الرقيقة سناء بن الخو التي نظمت قصيدة جميلة جدا خرجت من قلبها لتصل إلى كل القلوب. الآن مع شاعر آخر، شاعر متميز له بصمات في القصائد السجلية والقصائد العمودية أيضا، شاعر حلالة شحرور حلال، الأستاذ حسن خيرة. السلام عليكم. عراوي، عراوي حكمة تقشي مرفقة في الصراب، رفد هذه الحكاية هدية من دواخل أيامي. حي على راسي الضحارية بين السحاب، فيما نقول نكسيت سبقني الدمعة فاضحاني. أو أدي ما ظنت سهمي هكذا بين الثياب، خلني السعد وعين الخلق ديما لاحقاني. ما قصد شناء ليلة زينة بين الرقاب، غير غير الحرف حطا سبقاني. فرشك باتساقية برودة بحال الراب، نروي العقول من الشكوى بكل معاني. شي ضاق كلامي شي محلو شي هلوذاب، شي عادة تنفرني لا سبة أداني. يا السامع أشكال مديوم هدر السن مكتاب، شرع شراج من المحبة بقوها جناني. ماني خصي متمكن صايم موج العتاب، ماني صياد مهير قرصان بين أدياني. لله يا كبار الفهم بحر الخطاب، ردوني للبرش طارتي ما بقات نفعاني. هذا خير شريف سبايعي مقصل بين الحباب، وهذا حليب المحبة فايض بين قراني. إهداء لهذا الحضور الكريم الجميل، وتحية زجالية قنيطرية لمجموعة فلاك فيزيون سياب مجيد السوان على هذا التنظيم المستحق، وألف ألف مبروك لأخينا وصديقنا خالد إزوار على هذا التكريم المستحق عن جدارة واستحقاق. بدون توطيع نادية قصة واقعية. نادية، نادية درية ضحية زلقت شيخ السربة بالأقوام، عفط على الكبدة بلا محنة، دفك قدم قدم خطوة لقفة شرق أفضل الأرحام. الحال غليس في حبه الأول والفجر داك السمر الهي، فكر مديد ملح في الظلام. حق الخديع لحكم في الغيال، حق الضر في نفوس الشرار. هذا آه الطابة من عيوط واللافة غارفة من حديج المرار. مصيبة سيبتها الجوار، حاشا غلتها من جد الأرحام. نادية الزين ورشان خمري قمري عراه ريزار قلة حكام. نادية دبن الدي نادية دبن سكيسي طوبضة من ديزة مجدية، هم قابوري في شوف الأرصام، بهر خابوري عاقل الحادي علة الأرحام. قماش قمري شور غرسو مرقوم جرية مغرس في القرام. بلا ما تدري بلا ما يسني بلا ما يسيني جلاه بير الصقام. وحش الفيلة من عرق العرب شراجة محرف النية في سفت عليل. أبلح يتلفقيه جا وليدة في يدو وريدة، راس خيطة سالف من زغبة السيف. اضرب بيه فرحة كتابها، اغوى بيه نفوس حبابها، قود بيه طمع احلامها. فالشمعة ما اثبت العمر، هبك العفة في ظيل الفجر، سرق تحكم فم الصغر. كلا واشرب ضحك ولعب، ركب وهرب وهرب، كل شيء خلى كل شيء بلا شي قيطات طيرات حميرات. كتنية نادية توضى بيهم صلاة فرحة في جامع العمر، كتناوية ترشهم في سروال الفطور في صلاة الفجر، كتناوياهم حلاوة الهام ورصيام الصبر. كتنية نادية كبيرة كبر من الكبر، كانت فجر كانت عمر كانت حلمة ماتت ظرفة قبل الغدر. هكاك هكاك كانت نادية، هكاك سالت الحكاية كبدات، تلقى عوجة من بارود الشيخ السربة.
قطعنا في الجمل الكتبات وبقات نادية كي نظرتها كي عرفتها بنت ماشي كي البنات لا عم تمسح الدمعة لا جوار ولا السلبيات لا شفت رقع الطاقة لا فقيه وسط البطاج نادية لا هي برية ضحية زلقت الشيخ سلام الأقوام زلقت الشيخ سلام الأقوام زلقت الشيخ سلام الأقوام. قصيدة الثانية بعنوان لو ضوء الكبير إهداء للفضل الجميل وكل ساكنة مدينة قنيطرة. لأن الإخوان الله يجزيهم بخير ساعدونا بشوية السكوت فإكرام الشاعر والإنصات له الله يجزيكم بخير. بنية حتى بتسابح حتى المحني لابس هبالو كنت على وضوء كبير ملي لوضو كان ملي لوضو كان مطي بقوامه مريت هواك. بنية عتا بتسابح حتى المحني لابس هبالو كنت على وضوء كبير ملي لوضو كان مطي